فراس. فراس، يعطيك الصحة. ديما متذكر. شوف كيفاه. باهي، C double liaison، حطينا مع حتى جماعة باك لازم يذكروني راه. باهي، هاي هذايا acide، هذا acide propanoïque، اهو كربون 1 2 3، OK. باهي، plus réagit avec éthanol. Éthanol لازم يبدا عندنا deux carbones، معناها CH3 CH2 et OH. OK؟ OK madame. Très bien. باهي، توا OK، توا باش ناخو شوف اها ناخو هذه و هذه، OK. مدام. اه، شكون؟ ايه، ياخي مش كيفاش يلزم ما يرجعش؟ نعم؟ كيف مش يلزم ما يرجعش؟ ليه؟ قلت لك انا عنده deux réactions، عنده réaction estérification، عنده réaction hydrolyse. Hydrolyse. حاضره معنا من الاولى. Directe ou inverse. بكل connexion madame انا. فهمت؟ توا عندنا deux réactions، عندنا اول réaction directe اللي هي réaction estérification اللي باش يطلع لنا l'ester، وال réaction inverse هي hydrolyse de l'ester، OK. لا، merci. Très bien. OK. CH3, C, H2, C, double liaison O, فما O, CH2, CH3. OK. ناقص توا الماء. الماء. Plus H2O، ما شربناهوش، الماء موجود. C'est bon، ها هو الماء، هذا الباقي وهذا. مادام، بربي بديت بال R نتاع l'alcool ولا ال R نتاع l'acide carboxylique؟ بديت انا من الاول بال acide. Acide. ديما مادام نبدا بال acide؟ اي، اها l'acide، ها هو l'acide من الاول، ها هو، ومن بعديك زدت نتاع ال groupement نتاع l'alcool. باهي، merci. Très bien، مفهوم توا الاولاد؟ اي مدام. تو c'est bon، معناها توا عرفتوا كيفاش تطلعوا l'ester. توا مشكلتي توا l'ester كيفاش نطلع ال nom تاعو ليه؟ اي. Éthanoate de propyle madame. باهي. Propanoate d'éthyle madame. Nomenclature. باهي، normalement الاولاد كيفاش نبداو nomenclature نتاع l'ester؟ شوف. L'alphabet. اول حاجه نقسمو. اول حاجه oate. Alcanoate. De بعديك فما حاجه هنا، فما yle، OK. باهي، اناهو باش نبداه من الاول؟ L'acide carboxylique. L'acide. معناها 1 Propanoate. 2 3، معناها propanoate تحلي. اي. Propanoate de méthyle. D'éthyle. D'éthyle. اي، d'éthyle. شوي تتعاركوا. ايه، مش méthyle، d'éthyle معناها. شكون قال méthyle؟ انت. تعاركوا. بري. كم تعاركوا؟ كم؟ شكون اللي يتعارك؟ ياسينة؟ علاش ياسين؟ مثقف. باهي، propanoate. باهي، شنو اخر؟ باهي، وهوني توا 1 2، معناها شنو؟ Éthyle. Propane. Éthyle معناها نحي لهنا 2 ولينا 2 d'éthyle. OK. بريقل. ما فهمتنيش مدام، عاوديها لنا. باهي. اول حاجه لازم تعرف انت فما oate de yle. من الاول باش تبدا بال acide اللي موجود هوني، ها هيك، ها فهمنا؟ Donc 1 2 3 نتاع l'acide، تبدا من الاول بال acide ومن بعديك تمشي نتاع l'alcool اللي هو 1 2 d'éthyle، مش 2 كربون معناها éthyle. اي. C'est bon؟ مريقل مريقل؟ اي. C'est bon؟ عرفتوا كيفاش تعملوا ال nom تاع l'ester؟ مدام، مدام. شكون مدام؟ عبد الحميد. ايه، بيه. مدام، مش قبل propanoate نحطوا l'acide propanoate d'éthyle؟ Acide propanoate d'éthyle. ايه. نحن نخدموا على l'ester، ما نخدموش على l'acide راه. اي، مش يتسمى نحطوا ليه؟ ولا ما ليه؟ نحطوش؟ ليه؟ باقي. ليه ما تحطش؟ انا شنو قلت لك؟ انا قلت لك اسمعني، ركز معايا. اي. شوف هذه هو اللي كيفاش ال nom تاعو oate، هاو oate، ومن بعديك deux، ومن بعديك yle. Oui. Donc oate لازمها من هوني، calvaire هذا اللي عملت له انا، هاكا 1 2 3، اللي فيها l'acide، اللي فيه groupement تاع l'acide، OK؟ اي. Partie تاع l'acide. باهي، الثانيه ال partie تاع l'alcool 1 2، OK؟ OK. مريقل، مفهومه؟ واضح. باهي. واضح. نكمل انا توا. اي مدام. باهي، تعبتوا؟ ذلك بدينا بعد. اي مدام. شكون تعب؟ نعملوا dérivés تو مدام. اي، باش نكمل partie تاع l'ester، ال formule brute نتاعها، وبعدك نبداو في ال dérivés، OK؟ مريقل؟ نفس ال formule نتاع l'acide carboxylique. L'ester. Isomère de fonction. صح. CnH2nO2. L'ester ولا l'alcool، l'ester Même formule brute. ولا l'acide. ولا l'acide madame. أي، ولا l'acide. L'ester ولا l'acide عندهم même formule brute اللي هي CnH وال même masse molaire زايدة. 2 n O O 2. 2، OK؟ مادام عندهم نفس ال formule brute، donc عندهم masse molaire، نفس ال masse molaire. عندهم نفس ال masse molaire، donc masse 14 molaire n. اللي هي 14. تعرف كيفاش طلعوها ال masse molaire؟ 14 n plus 17 apparemment. 18. اي مادام، نعرف نطلعوها. اللي هي n 12 وال Plus. حافظينها مدام. Plus 32. واللي نقعدوا برشا نحفظوا نحن. ليه عليهم؟ ليه؟ هما اللي ما نحفظوه. نحفظش كيك علي، يعني نطبق على بلاصه هما يحفظوا. ما فيش Juste حفاظ هكا. تعمل n fois ال masse molaire de carbone plus deux n fois ال masse molaire d'hydrogène. مادام، يطبق على البلاصه مادام ياسين، ما يلعبش مادام. اي، واحد ينسى. تطبيق. اهو ال masse molaire نتاع هذا باش تعمل لها égale 14 n 32. خاطر برشا madame dérivés تزيد. اي، معناها برشا، donc لازم تقعد تحفظ. اي، ما نجموش نحفظوا، لازمنا نعرفوا كيفاش les astuces، لازمنا نتعلموا les astuces. باهي، اي. اي. باهي، فما astuce اخرى تو هذه. C'est bon؟ مريقله؟ لا مدام، فهمتيش. شنو؟ باهي، شو l'ester ولا l'acide عندهم même formule brute، عندهم même نفس ال formule Formule brute، عندهم نفس ال formule أيوة. Brute، وعندهم bien sûr مادام هم عندهم نفس ال formule brute معناها عندهم ال masse molaire، نفس ال masse molaire اللي هي gramme mole moins 1، OK؟ مريقل؟ OK madame. باهي. مريقل مدام. تو c'est bon. باهي، عندنا توا في exercice نعطيكم بعديك ولا غدوه، نعطيكم exercice كاسح، فهمنا؟ نعطيكم les astuces الكل وانتم تخدموا في ال exercice، OK؟ باهي. قلنا انه l'acide réagit avec l'ester يعطينا réagit avec l'ester. شكون مش avec l'alcool. Avec l'alcool. Alcool. Avec l'alcool يعطينا استر مع l'eau. باهي. Formule brute نتاع l'acide هو شنو؟ CN H H2NO2. 2N O2. O2. باهي. Formule brute نتاع l'alcool هي شنو؟ هاي formule brute نتاع l'alcool هي شنو؟ H CN H 2 N O. CN. CN H2N CN 2 N plus. كلكم باش تحكوا، استنى حتى نشوف شكون. ميس. نعم مدام. قول لي شنو ال formule brute تاع l'alcool؟ CN H 2 N plus 1 OH. Très bien. Deux N plus 1 O. Ok, والا اللي قلت عليه. Ok, c'est bon. OH. CN H2N plus 2 O. والا CN CN H2N plus 1 O. والا CN H2N moins 1 O OH. L'alcool, la Madame. formule brute تاع l'alcool هي شنو ولا ولاد؟ CN زوج. 2N plus 2 O. CN H2N CN plus 2 O. CN H CN H 2 N 2N 2N أي plus 2 O. Plus 2 O. O. والاخرى فما H، هنا فما ناقصه H. والا CN H2N plus 1 OH. والا CN. اي مدام. شنو هي الفرق بالله؟ كي حيت H منه وهزتها من غادي. اي bien sûr انت ولا او باش تبان لنا ال OH تاع l'alcool. اي مدام. Ok، مريقله. مريقل مدام. باهي، c'est bon. باهي، عارف نبدل الصفحه توا. باهي، شو ينجم في exercice يقول لك مثلا عطاك انت l'acide، عطاك ال formule brute تاع l'acide وعطاك ال formule brute تاع l'alcool، ok؟ باهي، وقال لك اعطيني ال formule brute تاع l'ester. يا اما تخدمها بال équation اللي قبيله اللي عملناها، والا فما astuce اخرى اللي هي باش تحسب nombre d'atomes de carbone، ok؟ معناها الكربون، nombre d'atomes تاع الكربون. مثلا بالنسبه ل l'acide، nombre carbone نتاع l'acide plus nombre carbone نتاع l'alcool. Égale nombre de moles, nombre نتاع l'atome نتاع الكربون بالنسبة لل ester، ok؟ نشوفكم سكت. Ok Oui, madame, madame. C'est bon. Oui madame. كربون راه. مدام فهمتيش. باهي، مثلا يعطيك l'acide، مثلا l'acide يعطيك مثلا C2H4O، هذا l'acide، ok؟ هذا acide. باهي. اي مدام. ويعطيك في l'alcool C3H7O، مريقله؟ اي مدام. باهي، انا اش قلت؟ انا نحب نطلع ال formule brute تاع l'ester، ok؟ آه. باهي. Ok. مدام. Formule. L'acide O2. L'acide. C اي 2 2، merci. باهي، c'est bon. مفهومه؟ باهي، توا قال لك هذه القاعده، ركزوا معايا، القاعده هي ال nombre d'atomes تاع الكربون. قداش عندي من الكربون في l'acide؟ 5. 2. 2. قداش عندي من كربون في l'alcool؟ 3. 3. معناها شنو ال nombre نتاع l'ester تاع الكربون؟ قداش؟ 5. C'est bon، هذه اي. هذه astuce، OK؟ معناها باش تربح الوقت وتعرف روحك صحيح ولا غلط وقت اللي تعمل l'équation، OK؟ مريقل. ميرسي. مدام، عندي سؤال بالله، لحظة. شكون؟ عبد الحميد؟ عبد الحميد. Oui. اي مدام، كي يبدا l'acide يبدا مثلا ايتيل يبدا فيه deux carbones، بعد في l'ester بال OAT كيفاش يولي اسمه؟ شنو ايتيل؟ ما فهمتكش. معناها acide éthanoïque من الاول في l'acide. Voilà، اي. هي هو éthanoïque. وبعد في l'ester كيفاش يولي اسمه؟ Éthanoïque هنا. اي، في l'ester شو يولي اسمه؟ في l'ester يولي éthanoate de propyle، يعني في Éthanoate. Éthanoate de propyle. معناها شو؟ ركزوا معاي، ركزوا معاي. شفت l'exemple هذا؟ تو l'exemple هذا من بعديك باش تورولي كيفاش طلع لك l'ester، OK؟ في ال Messenger. OK madame، بالله مدام، عندي سؤال. اه. مادام، ينجم l'acide carboxylique معناها à partir de méthyle معناها C واحدة؟ في ال méthyle معناها تولي ولا ال minimum éthanoïque؟ تنجم، لا، ما هكاك تولي لك حاجه اخرى، يولي لك فما dérivée اخرى تاع acide، donc لا. Madame، l'alcool normalement. À partir. Madame، l'alcool normalement. مدام، يا اخي. L'alcool ما تنجمش، راهو H alcool ما تنجمش تاخذ كربون وحده. مثلا méthanol، مفهومه؟ مادام، خاطر في ال devoir جابلنا acide méthanoïque هو prof. اي، شو acide méthanoïque؟ Acide méthanoïque، اي، ومعاها شنو يا اخي؟ ما عطاكش في ال réaction، صح ولا لا؟ لا. ما عطاكش في ال réaction. قالنا اعطوني ال formule brute. اي، formule brute، صحيتك، اي، هو محر هو. ولا semi-développée. اي، حر هو يعطيهولك، bien sûr نجم يعطيها لك هو، اما ما نجمش يعطيها لك في l'équation، في ال réaction تاع مع l'alcool ومع باش يعطينا l'ester، فهمنا؟ اه، اي. مريقل. باهي، donc alors هذايا exemple. مدام. شكون؟ مدام. هبه. في l'alcool C3H8O. في l'alcool C3H. هبة غالطة، هبة H7. H. ليه H8؟ لا، H8، H8. OH، نزيدو OH. C. ال formule brute نتاعو CnH2n plus 2 O. Plus 1. Plus 1. ما OH، نزيدو OH. اي، فما OH، OH. اي، ناقصة H من غير. صحيت هبه، صحيت، يعطيك الصح، عايش. ميرسي هبة. يرحم والديك هبه، يعطيك الصح. باهي، اسمعوني، ركز ركز في l'exemple هذايا، تعملوه لي في ال Messenger، باهي؟ طلعوا لي l'ester، OK؟ مريقل. OK. باهي، هاي نقدم انا توا، هاي نمشي. باهي، توا نعملوا les dérivés. شوف ال dérivés توا، باهي، ركزوا معايا. R C double liaison O هنا X. شفت ال X هذايا؟ كل مره باش نبدل له حاجه، OK؟ مثلا X من الاول، مثلا l'acide مش ولا OH، X ينجم ياخو. OH. شو ليه؟ اي مدام. كيما ينجم ياخذ شنو؟ H هادي O. كيما ينجم ياخذ تاع l'ester، هي شنو l'ester؟ مش normalement O R. R R prime. Pri. باهي، مريقلة. والا éther، والا éther madame. باهي، من بعد حاجة أخرى بعد هذوكم تتلقاهم من بعد، هذوكم في الباك، هذوك مزال حاجة أخرى. Les halogènes، شكون هم les halogènes؟ لا، R prime كهو. شكون هم les halogènes؟ Halogène. Halogènes. ما نعرفو. كيما ال chlore، OK؟ اه إيه. Halogène، باهي. L'amine madame. صحيت، فما حاجة أخرى زادة. عندنا anhydride d'acide. Anhydride d'acide، anhydride d'acide. نعطيكم بعد كيفاش نعملوا، نعطيكم انا توا كيفاش ال groupement نتاعو. Donc شو باش نعطيكم astuce على anhydride، هو كيما نقولوا عليه كيما بابيون، كيما الفراشه، معناها symétrique. Madame. Oui. Madame، مش فاهمة خاطر كان تليفون مسكر طيح charge. شكون؟ حنين. حنين، باهي، مازلت ما بديتش. باهي، شو dérivée الاولاد، dérivée هذايا ال X هذايا يتبدل، يا اما OH، نزيد له OH باش يولي لي acide، يا اما نزيدو مثلا O R prime باش يولي لي استر. باهي، كي نزيدو انا مثلا ال chlore تولي لي حاجه اخرى اسمها chlorure d'acyle، OK؟ مريقل؟ اه. باهي، كي نزيدها انا groupement هذا باش نزيدو هذا يولي لي اسمه anhydride d'acyle، OK؟ مريقله؟ طيب شو اسمه؟ Anhydride d'acide. الاخراني بكل مدام. اي، اسمه anhydride d'acide، anhydride d'acide. بال grec تكتب بال grec. عارف، نكتبها لك، anhydride d'acide، معناها موجود معاه l'acide. طون بعد نوريكم كيفاش ال nomenclature نتاعو. باللي قبله بعدها، باللي كيفاش تكتب، اللي قبله كيفاش تكتب. هذه اسمها chlorure d'acyle، هذه اسمه chlorure d'acide، chlorure d'acide، OK؟ Merci. Oui. Pardon. Anhydride d'acide ou chlorure d'acyle. Acyle. D'acyle. D'acyle. OK؟ OK voilà. باهي، وهذايا استر. واللي تحته وهذايا استر. استر وهذايا alcool. فاهمين يعني Acide. Acide carboxylique، acide carboxylique. Acide carboxylique. هذوما الفاهمين مدام. هذوما les dérivés، هذوما dérivés d'acide، معناها المشتقة نتاع l'acide، OK؟ اي مدام. معناها شفتوا الاولاد، معناها ال dérivé فيه ال R، فيه ال R وفيه ال C double liaison O، اما ال X تتبدل، يا اما acide. هوني ردوا بالكم، هوني عملت deux R، هي عملت deux R. باهي. OK، يا اما نبدلها acide carboxylique، كي نزيدها OH تولينا acide carboxylique، يا كي نزيدها O R prime تولينا استر، كي نزيدها chlore، ال chlore تولي له chlorure d'acyle، كي نزيدها anhydride d'acide، معناها كي نزيدها ال O C double liaison O R prime تولينا anhydride d'acide. هذايا شفتوا، هذايا الدرس هذايا راهو عام الجاي، ال partie نتاع ال dérivés باش تقراوها اخر العام تاع ال bac، OK؟ OK. باهي، ال réaction d'estérification باش تقراوها اول العام. باهي، بريقلا؟ بريقل madame. C'est bon. باهي، شفت ال anhydride d'acide الاولاد؟ راهو كاين شو comme astuce، هو كال papillon. عطوا عليكم كيفاش هو R C double liaison O. شنو R؟ زدت لها O، من بعديك شو ال symétrique نتاعها؟ C عاودتها. double liaison deux acides معناتها. R prime. شفتها؟ اه. مريقلة. شو كيفاش الاولاد؟ تبعوني، اها symétrique، مش تحسها symétrique هذايا؟ ايه. شا تنجم تكون شا R، تنجم تكون قد معناها هي بيدها R prime، تولي symétrique، تتسمى symétrique. كي تبدا R différent لل R prime راهو dissymétrique، OK؟ مادام ما نجموش نسميوه l'anhydride d'acide؟ لا نسميوه، علاش ما نسميوهوش؟ بيه ولد البطه السودا هو. كيفاش تسميه؟ هاك نسميوه. Anhydride d'alcanoïque. Anhydride معناها من الاول كيما l'acide anhydride، نحطوا له anhydride، وهو شنو فيه؟ مش فيه acide؟ اي. ولينا لهنا acide حاجه زي oïque، من بعديك لهنا ال partie الثانيه زاده oïque. نعطيكم كيفاش نعملوا ال nomenclature، اللي نعملوا ال nom تاعو nomenclature bien sûr، OK؟ اه ياسمين حسيت. باهي. OK madame. معناها باهي مدام. R كي يبداو ال R وال R prime قد بعضهم معناها symétrique، كي يبداو différents معناها dissymétrique، OK؟ OK madame. OK madame. يا اخي كعباتهم اللي يحكيوا كهو. شبيه ياسين؟ نعم مدام. شبيك رفعت صبعك؟ كيف ما فهمتش كيفاش تسميه l'anhydride d'acide؟ باهي، نعطي exemple، نعطي exemple. احنا كل ديما ناخذوا ال R égale R prime خاطر. هي normal، هو اسمعني، ما نعطيكم في les deux راه R égale R prime كي يبداو نفس ال groupement، اما كي يبداو différents شنو نعمل؟ نبدا معناها ساكته؟ شنو نعمل؟ شنو؟ ايش نعمل؟ حطوا نعطي مدام وقت بال alphabet، تولي بال alphabet. باهي، هاك نعطيو تو exemple. كي يبداو.